الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. تحياتي للشعب المغربي داخل الوطن وخارج الوطن. غادي ان شاء الله الرحمن الرحيم غادي ندوز لكم واحد الفيديو ديال 1978، le 6/7/1978. تفاهمنا على واحد الكمينه غادي ندوزوها ان شاء الله، غادي نديروها ان شاء الله للبوليزاريو. هاد الكمينه l'embuscade غادي نصبو عليهم وغادي نعاود لكم ان شاء الله الرحمن الرحيم. المهم بعدا غادي نحكي لكم ماش كتكون الدولة. راني دوزتها لكم في واحد الفيديو. ماش كتكون الدولة؟ كتكون من الملك والرجال والمال والثقة. باش نديرها لكم في راسكم، الدولة الا بغينا نكونوها كنكونوها من الملك ومن الرجال ومن المال ومن الثقة. هادو اللي قلتها لكم بعدا باش ديروها في راسكم. وكاين الناس اللي راهم كيمشيو غالطين. راني تصنت واحد الفيديو ديال المتقاعدين العسكريين، قال لك اسيدي واحد المتقاعد كان يطلب الحق ديالو، قال له ودي واحد انت راك خدمت مع الحسن الثاني الله يرحمه، واخا حنا خدمنا مع الحسن الثاني الله يرحمه، وهذيك الصحراء تكرفصنا عليها ودخلناها ومشاو رجال كي دايرين ابطال، كاين اللي مات الله يرحمه، كاين اللي تبليس الله يجيب له الشفاء، كاين اللي راه في الكراس، هذاك كيدافع عن الحق ديالو، ال mandat ديالو ما قداتوش. هادي هضره بعدا نقية. وهذاك السيد اللي قالها له انا غادي نواجهو دروك، بغا يكون برلماني، بغا يكون اللي كان. انا بعدا هذه هي النقطة اللي كنت خدام في ال cinquième bureau كنسمعها، كيقول لك هذاك العسكري محسوب على الملك، كيدافع على الملك. هذا راه ماشي هضره، هذه يدافع على الملك، ومن حقه يدافع على الملك، خاطر هو محسوب على القوات المسلحة الملكية. حنا عندنا راسين فيها الله والوطن والملك، باش نتفاهموا منا. حنا القوات المسلحة الملكية والامن الوطني والدرك الوطني والقوات المساعدة، كنا محسوبين حنا على الملك. وفيها la GED وفيها ال DST وفيها الاستعلاميات وفيها ال cinquième bureau وفيها ال deuxième bureau. حنا كتكون منا الدولة. الدولة ماش كتكونها؟ تكونها من l'armée هو الاول، باش كيحرر لك البلاد عاد كيجيو المواطنين كيسكنوا. حنا اللي كنحرروا الاراضي باش المواطنين يجيو يسكنوا في هذيك البلاد. بحال الصحراء كان فيها الاستعمار الاسباني ولا هاد البوليزاريو، حنا عمرنا البلاد، حنا اللي دخلنا الاولى، عاد جا المواطن. الجيش هو اللي كيحرر البلاد، والامن فيها الامن الوطني. الامن الوطني فيها كل شيء، فيها ال DST، فيها la brigade criminelle، فيها la RG، فيها اي ادارة كنعرفهم انا. 24 بيرو اللي كاينه في la brigade criminelle، كاين اللي يعرفها، كاين اللي مسكين كاع ما يعرفهاش. وفيها la RG وال DST كتكون بحدها حتى هي محسوبة على الامن. مهم ما عليناش هادشي، نخليوه tranquille. انا غادي نقول لكم شوف الرجال فين وصلوا. ها هو الحسن الثاني الله يرحمه، ها هو الحسن الثاني الله يرحمه، نهار اللي جا عندنا الجدار الامني، حنا ال troisième REM وال sixième REM كنا خارجين ب 40 كيلومتر. نهار اللي جا الحسن الثاني عندنا الله يرحمه في 1985، نهار اللي جا عندنا راه كان تما البناني، ها هو كاين البناني وكاين المديوري وكاين la GED وكاين محمد السادس وكاين مولاي رشيد وكاين مولاي هشام وكاين الاطباء وكاين الدرك الحربي وكاين الصحافة ديال الدرك الحربي باش نتفاهموا منا، وكاين البرلمان راه كاين النور. انا واخا كنت خارج ب 40 كيلومتر، هي التصويره في النهار اللي جا عندنا. هذا اللي كيهضر كيقول لك حنا خدمنا مع الملك ومحسوبين على الملك، واه راه حنا محسوبين على الملك حتى دروك، راه حنا محسوبين على الملك وندافعوا حنا على الملك. وندافعوا على الوطن وندافعوا على البلاد. وانت واش غادي دير؟ يلاه ورينا. راه لو كان ما انا كاع ما تكون في هذيك البلاصة باش تفهموا من دروك. راه لو كان حضرت الطانطان ديال 1979 وكنت تما موظف لو كان داوك والله حتى يديوك. ايوا هذه من جهة، ياك حن عينك. هاي ها الحسن الثاني، ها البناني، ها المديوري، ها لاجيد، ها la DST، ها الاطباء، ها الضباط ديالنا، هما كلهم des militaires. باش تقول هذاك المتقاعد، انا غير سمعتها في هذاك الفيديو راه داز وبقى الخاطر ديالي. ها هو ها الحسن الثاني الله يرحمه، نهار اللي مشى من الجدار ريحنا واحد 5 ايام ولا 6 ايام وهما يجيبوا لنا هذيك ال décoration، وسام الاستحقاق ديال الصحراء اللي ضربوا les Algériens مع البراكنه، هذيك la scène الحربية ديال الصحراء، الخريطة ديال الصحراء. ها الملك فرا الحسن الثاني الله يرحمه، هو والناس ديالو، ها هما شوفوهم. صافي تفاهمنا. وها الرجال فين كانوا؟ ها الرجال، ها العبيد الله يرحمه، ها القبطان بالقايد، ها ال capitaine ابو سيف. حنا les opérateurs، حنا اللي كنسيرو. ها حنا اللي كنسيرو. شوف كبس مع راسك انت، ياك كتقول المتقاعد انت محسوب على الحسن الثاني ومحمد السادس، وحنا محسوبين. ومن بعد شنو كاين؟ ها حنا لو كان ما حنا، لو كان ما كاع ما تكونش انت تما. المهم ما كان مشكل، غادي نزيدو على الخدمة ديالنا. المهم سيدي، هضرت انا مع واحد القبطان كيقولوا له سعيد الله يرحمه، مناتي بعدا ندير واحد ال quiz باش نفهمكم مزيان باش ما تمشيوش غالطين. كاين الناس بزاف اللي راهم غالطين. انا غادي نفهم الشعب المغربي ونفهم الموظفين ديال الدولة باش يحسبوا العسكري غير شي حاجة. وراه العسكري هو اللي كتكون منه الدولة، هو اللي كيكون كل شيء، باش نتفاهموا من دروك. المهم غادي نزيدو على كيقولوا ديال 1978، خارجين نديرو واحد الكمينه ديال واد بوعميره والجديريه، جديريه واد بوعميره وحوزه وزمور النيران. غادي نديرو واحد l'embuscade، واحد الكمينه للبوليزاريو، والبوليزاريو كي تخرج من الزاق راهم فارشينك. انا راني عارف، انا قلت لواحد ال capitaine كيقولوا سعيد الله يرحمه، كان معايا في الزاق، كان capitaine. المهم انا كنت مع opérateur، وكانوا les opérateurs هذيك الساعة قبل ما يجي العبيد الله يرحمه. هاد الضباط راه ديال 76 اللي غادي نعاود لكم عليهم، 76 حتى 80، 1980. هاد الضباط اللي غادي نحكي لك عليهم، نحمدوا الله كي خرجنا باش نديرو هذيك الكامينه، هذاك l'embuscade، قلت لل capitaine، قلت له ودي هاد الكامينه ما غاديش تصدق، هاد l'embuscade راه ما غاديش يصدق لكم، خاطر كاين الناس البرقاقه الصحراء اللي ساكنين في الدار غير تخرج كيرونديو ولا البوزر وكيقول لهم راه ال convoi خارجه. وهادوك les guetteurs ديالهم عاود اللي كيكونوا قابضين، مشيت المحبس ومشيت تويزكي ومشيت اسيدي الفارسية ومشيت الجديريه، دايما كيديروا la circulation كيحلاو. هو البوليزار مريح دايما عينو حاضي البلاد، فين ما كان العسكري كيخرج كيرونديو به، اما يديروا لك هما l'embuscade. باش حنا نديروا l'embuscade ما نقدروش، خاطر حنا مفروشين. بحال لبس شي لبسه بالنهار كحلة راك باين، كحلة راك باين، لبس شي حاجة بيضاء بالليل راك كتبان. انا عندي خبره نوريك، لبستي شي حاجة بيضاء في الليل راك باين، لبس شي حاجة كحلة d'origine راك باين. وانت فهم مع راسك هاد الكلمة اللي قلتها لكم نتوما، زيدوا من راسكم، عارفوا واش كنقول انا كنضرب بالمعنى وانتم فهموا، ما عليناش. هاد الضباط هادو خرجت معنا ال deuxième REM ديال البضرعي في 1978، 1978. بدري ما خرجش معنا، ولكن الناس ديالو نحمدو الله كانوا معنا 3 ديال les ديار. كان معنا سيدي ال commandant الشريف، كان ال commandant الشريف كان معنا، خرج مع ال deuxième REM يقولوا له الشريف. وكان سيدي محمد باي، وكان سيدي الرقيب كذا. بزاف. كان هذوك الناس ديال ال deuxième rime، les capitaines وهذاك الشيء، ما عقلتش عليهم. الناس كانوا كتار، الناس كانوا كتار. كانوا معنا ثلاثة ديال les ديار، وكنخرج معنا حتى احمد مولاي ويدا الله يرحمو. حنا ال troisième rime كان محسوب علينا يده، هو اللي كان يبري لنا الطريق. المهم خرجنا باش نديرو l'embuscade. مشينا سيدي باش نديرو هاد الكمينه، ختنا ما كان منها حتى شي حاجة. هاد الكمينه هادي اللي مشينا باش نديروها ما بين الجزيريه ما استقتلناش تقريبا شهر، وحنا كنتحركوا في هادوك مشيت كرب الهوا ومشيت الجزيريه وواد بوعميره وزمور النيران وكاع مشيت حوزة. بوليزارو ما يدورلكش من تما، صافي راه شافنا دروك. المهم هذيك الساعة بقى كيضربنا بواحد ال matériel كيقولوا له 130، واحد les missiles كيضربونا بهم كيقولوا لهم 130 و 122 و 121، هادو ثلاثة، و les B10 و 106 و 75، هادو اللي كانوا عند البوليزارو. البوليزارو كان مازال ما عطوه l'orgue de Staline. L'orgue de Staline فين ضربوا به؟ في 1979 جابوه لهم، 1979. انا راني عاقل، ضربوا بوجدور وضربوا بيرمزارن وضربوا طنطان، تما فين السيو هذاك orgue de Staline ديال الروس. كانت الروس كتعطي لليبيا وليبيا كتعطي للجزائر، كانوا يعطوهم matériel، كان عندهم هذوك ال matériel. حنا كاع ما عندناش، حنا كاع ال matériel ما كانش عندنا، ولكن كانوا الرجال، كانوا الرجال صحاح ديال الصحراوه وديال الناس ديال ال deuxième rime. كانت ال deuxième rime هذيك الساعة كانت واعرة قاصحة، وحنا ال troisième rime. المهم دوزنا شي شهر ما خلينا حتى شي قنت. مشينا سيدي للمحبس. المحبس مين مشينا له شكون اللي كانوا معنا الضباط؟ كان معنا ال capitaine، كان معنا سيدي ال capitaine علال الرحماني، كان معنا بولعز، كان معنا هذاك السعيد اللي قلت لكم عليه هذا ال capitaine، كان معنا ال capitaine بوفروري، كان معنا ال capitaine محمدين، كان ال lieutenant الازرق، كان ال lieutenant عبد الرحيم، كان ال lieutenant سمير، كان ال lieutenant اللبان، كان معنا ال lieutenant حضارة اللي اختو راه كتغوت في العيون وكتنوض المشاكل والصداع هذيك الصحراوية. كان معنا ال lieutenant حضارة راه كيدير كورونا درك ولا colonel major ولا يكون خر الصحراوي راه في العيون. كان ال lieutenant هذيك الساعة في 1978، كان جا عندنا jeune في 77 الله اعلم ولا في 76، جا عندنا ال troisième rime. وكانوا هاد الضباط ديال ال deuxième rime كانوا خرجوا معنا ثلاثة ديال les ديار. كانت ال deuxième rime كانت قاصحة، ناس واعرين، ناس واعرين. المهم ما عليناش. المهم ماشي كي مشينا عاود للمحبس ما كان لا جدار لا والو هذيك الساعة، من 76 تقريبا حتى 1980 عاد بداو الجدار ودخل فيها 81. كانوا هذوك الضباط ديالنا ديال العبيد الله يرحمهم من جا عندنا. هادو كنعاود لك الناس القدام، هادو الناس القدام، الناس القدام ديال 76 فيهم الوحدات ديال يدا، وفيهم الوحدات ديال احمد مولاي، وكان الحسن، وكانوا كاع غادي ندوز لكم واحد la liste ديالهم، الضباط ديال الصحراء ديال المنطقة الجنوبية. المهم ماشي من مشينا لهادوك البلايص ديال كيقولوا له هادوك غير بحال نقولوا قرارات، قرارات ديال المحبس، هاد ام القطا، وكاينين القرارات بزاف تما. هاد القرارات كتار كتار هاد القرارات، الله اعلم بعلم الله. هاد القرارات كاين سيدي، كاين سيدي روس السبطي، روس السبطي، القرارات غادي نبدا لكم ديال المحبس، روس السبطي، وكاينه ام القطا، وكاين القراره، وكاين العطاره، وكاين سيدي الفعيين حتى التويزي. هادو هما القرارات ديال المحبس، راهم كيعرفوهم البوليزاريو. هذيك الساعة كنا مازال ما درنا الجدار، كنا هذيك الساعة كانت غير خالية، البوليزاريو كان قليل. وكان مازال ما تكون مزيان، مازال ما المهم مازال ما تعرف حتى هو على البلاد، واخا ولاد صحراوه ولكن مازال ما تعرفوهم على البلاد. المهم ما كان مشكل، بقينا معاهم هكا كيضربونا، اليوم نضربوهم هما يهارسيلي وحنا عاود نصردوا لهم نردوا عليهم. المهم بقينا معاهم شهر ما داو منا حتى شي حاجة وما دينا منهم حتى شي حاجة. هذيك الساعة هما كيضربوا من بعيد وحنا كنردوا عليهم، ضربنا شي شهر. هذاك لو مواسات والله ما تقدر تعيش في الصحراء، النار شاعله، كان الصيف، الطير كيطيح من الفوق، الطير والله الا كيطيح، والناس تقمروا والله الا بقاو يغسلوا la tenue ديالهم، والله الا ب l'essence، كان l'essence غير مشتت، والله الا كان l'essence غير مشتت. المهم ما عليناش، دوزنا هذا الشهر، الساعة اللي دوزناه ولينا للزاك. ال deuxième REM مشات للبلاصه ديالها للجديريه، وهذاك واد بوعميره تعرف الارض ديالو كي دايرة كحلة بحال هادوك الافاعي السامة، الحنش ولا هاد اللفعه ولا العقارب، هذيك الارض كحلة بحال الا كان بنادم القلب ديالو كحل، بحال بنادم الا كان القلب ديالو الله يستر كحل، ما تشوف فيه ما تريحناه. واش كتفهموا ولا لا؟ هذيك الارض والله ما تعيش فيها، غير واد كيقولوا له واد بوعميره، جاي مشيت زمور النيران، ومشيت الزجيريه، مشيت الفارسية، وجاي مشيت حوزة. انا هذيك الارض كاع نعرفها من تما. المهم دوزنا هذاك الشهر، منها درنا تمشيط المنطقة، منها مشينا باش نديرو l'embuscade. هذاك l'embuscade ما صدقناش، خاطر كي خرجنا من الزاك فرشونا البوليزاريو، وحتى الناس اللي كانوا معانا الزاك في الزاك الخيانة رونضا، وعاود البوليزاريو قلنا لهم اودي راه troisième REM وال deuxième REM راه غادي يديروا لكم l'embuscade. ايوا فهمتوني واش قلت لكم. المهم ما دينا منهم والو، ما داو منا والو، دوزنا هذاك الشهر، هذاك الصيف تكرفسنا فيه، ماشي قضية الجوع، العطش والقمل، باش يعرفوا حق العسكري. هاد العسكر ديالنا هاد القدام اللي خدموا مساكين وراهم كيغوتوا في البرلمان وهذاك الشيء، باش هذاك البرلمان يقول هذاك العسكري، هذاك l'ancien servi، l'ancien combattant، راه حرام عليه، يقول له راك انت محسوب على الملك، وانت قول له على من محسوب؟ من هو محسوب على الحسن الثاني الله يرحمه محمد السادس، وانت تبغي تفرق لنا هذا؟ راه l'armée هو الاساس ديال الدولة والامن، راه لو كان يخطاك l'armée والامن ما تكونش في الاستقرار، ما تكونش مستقر بعدا كاع، واخا تكون في الدار ديالك تكون خايف. ايوا باش نزيدها لك انا في راسك، انا كون قلت لي هاد الكلمة نواجهك، ولكن طحت مع هذوك الناس ما كان مشكل، بغيت تزيد ولا كاع لا تزيدش. المهم كاينه الموت هي الاولى، الموت، وكاين المرض، وكاين الحبس، ثلاثة. شفت الدنيا راه حنا عايشين فيها، فيها الموت وفيها المرض وفيها الحبس. وقال لك الرجل لا يموت، خد الذكرى ديالو، التاريخ ديالو هو يموت، ولكن كتبقى الذكرى ديالو، التاريخ. حضروا كان التاريخ ديالي هذا غير تاريخ راني كنقول لكم. كيقول لك الرجل لا يموت، والشجاع لا يموت، والبطل لا يموت. خاطر كاين الانفصاليين، كاين الانفصاليين ضد النظام. انا كنت في ال cinquième bureau كنتصنت الناس ما يعرفونيش، غير كيقول له عسكري، كيقول له هذاك منتمي للملك. ها انت شوف الفكرة كي دايرة، باش يقول له عسكري هذاك ديالنا وتهلاو فيه وكذا وراه كيدافع عن البلاد ويبات سهران. انا لو كان نبغي نحسب على الدولة، خدمت 20 عام في الصحراء، 20 عام نحسبها لك ب40 عام، خاطر كنخدم الليل والنهار. انا كنت في منطقة العملية، حتى la police كانت، حتى la police كتخدم الليل والنهار. كندير اسيدي كيقولوا له تمشيت المنطقة فلاني goudronnée في العيون والداخله وبوجدور وسماره، وكنت بات سهران في البراجات، وحضروا لطنطان، راهم داو بعض la police من طنطان داوهم. ايوا حتى انا ندافع عن المتقاعدين العسكريين، واخا ما كنمشيش معاهم انا لهذاك البرلمان وهذاك الشيء. راني وريتكم التصويره نهار اللي جا عندنا الحسن الثاني، راه كاين البناني هو مصور فيها، والمديوري ومحمد السادس ومولاي هشام ومولاي رشيد والضباط ديال القوات المسلحة الملكية ولا جاد وال DST. المهم كاع جاو، وانا شحال خرج هذيك الساعة راني خارج ب 40 كيلومتر، حنا ال troisième REM وال sixième خارجين ب 40 كيلومتر قابضين عند الحسن الثاني الله يرحمه. دوك ايوا لو كان خليناه هاد البوليزاريو غادي يكون في خبرهم يبقاو يهارسينيو هذاك الافتتاح وهذاك الشيء اللي جا الملك الله يرحمه الحسن الثاني باش يشوف كيقول شي دار ويشوف البلاد. هو جا في الايامات كانت خطيرة القضية، كان الضرب. ما هذوك البرلمان اللي مشاو ديال قبل 2020 راني شفتهم مشاو في 2016 ولا 2017 كان توقيف النار. ما لو كان هذيك الساعة مشيت في 2020 لهاد الجهة، في 2024 23 21 والله غير لا يهرسيروك بالله عليا، اقسم بالله العظيم ما يطلقوك، خاطر كانت هانيه. علاش كنت كنشوفهم في الجدار؟ مشيت ولد الفارسية، انا نعرف هذيك البلاد، بلادها حمراء، مشيت ولد الفارسية. ايوا انا نقول لك مشيت وشفتو العسكر وهذا، ايوا تما حنو في الشكري، راه مسكين واخا متقاعد حنو فيه، عطوه 40,000 فرنك ولا عطوه 30,000 فرنك. هما الناس كيديو الدعم 50,000 فرنك، حنا ما نحسدوهمش، كان اللي كاع ما خدم لا بلاد ما والو وغير مريح عطوه 50,000، ايوا عطية حتى الاخر 50,000. ايوا هذه هي الهضرة اللي نهضر لكم، وغادي نسلم على هذوك الناس اللي راهم معايا في هذه القناة متضامنين معايا، وراهم كيقولوا لي مساكين صردنا النمرة ديال التليفون. انا غادي نقول لكم علاش ما بغيتش نديرها لكم. عندك النمرة ديال التليفون وعندك la carte guichet ديال البنك ولا ديال البوسطه ولا la carte ديالك، احتفظ عليها. راه كانت ال DST بعدا صردت لكم فيديو قالت لكم حضروا راسكم من النمرة ديال التليفون، هذه ما يديهاش مني قلة الصواب هذوك الناس. غير واسمي دروك انا لا لحت هذيك النمرة ديال التليفون غادي نلقى مشاكل، ربما نطيح مع شي عنصر ضدي غير غوت ليا باش نرد عليه كما كنت في ال transmission، ربما يسبني ولا ما عرفت هذا وتبقى الخاطر ديالي. المهم ما يبقاش خاطركم، انا اللي نوصيكم ماشي قضية النمرة ما نعطيهاش، نعطيها، ولكن وقع ليا مشكل. عندك النمرة ديال التليفون، انا كنت في ال cinquième bureau نعرف، وعندك la carte guichet باش نوصيكم الشعب المغربي، شوفوا النمرة ديال التليفون ولا carte nationale ولا carte guichet، اما تكون ديال البنك اما تكون ديال البوسطه، ما تعطيوهاش للناس، ما خاطر كيوقعوا مشاكل. راه انا ملي كنت خدام هنا اقسم بالله العلي العظيم باش حلفت بالقسم واديت القسم ديال القوات المسلحة الملكية الحسن الثاني والدولة، والله الا واحد كان غير sécurité كان عنده واحد la carte قبضاتو ال DST، اش كيدير؟ كيخدم، انت تعطيه la carte guichet ديالك، كتعطيه الكود، كيجبد لك الفلوس ويعطيك هذيك la carte الخديمه، خاطر كانوا هذيك les cartes ديال البنكه باش نعطيهم منا خصهم يحرقوهم، هادوك انا تكمل لي la carte guichet ندفعها خصها تحرق، كيجي هذاك ال sécurité تبان له ولا ربما ما يكونش مزيان، ما متقيش الله ويسرقهم، هذاك اللي غادي يجي يقول له تيري ليا ما يعرفش، يعطيه الكود ديالو يخدمو، كيديروا الفلوس هذيك الساعة يعطيه la carte القديمة وديروا la carte الجديدة يجبدوا كاع الفلوس. من يمشي يشكي في la banque نقول له خويا انت راه انت اللي جبت الفلوس، ها هي السمية ديالك تما، ها هو النمرة ديالك ديال ال compte. المهم ما عليناش، هادي ما يبقاش الانسان الخاطر ديالو. هذوك الناس اللي كتبوا لي قال لك اودي عطينا النمرة ديال التليفون غادي نلقى مشاكل. دروك هذا راك كتعرف هذا يوتيوب وراه مفرخ على العالم، دروك كلشي الناس راه كتصنت، اي واحد راه كيتصنت تما، كتصنت ال DST، كتصنت la GIAD. انا خدمت فيها هذيك ال cinquième bureau ال deuxième bureau كيتصنت، والله يحسن العون ديالهم، هذه خدمة هذه، راه كل واحد شوف الهضرة ديالو واش كيهضر. حنا واخا des anciens militaires راهم يعرفونا، ولكن حتى حنا نوقروا هذاك الشيء، خاطر كاين الناس اللي ضد النظام يطيحوا الهضرة يديروا المشاكل، خاطر عندنا مشكل ديال الصحراء، عندنا عناصر ضدنا وضد المتقاعدين وضد الامن. ايوا هذه هي. المهم خصو يكون الانسان يكون راجل. وكتب لي واحد على القضية ديال امكالا، راني مبلغ له السلام، لا هو لا هذاك اللي طلب لي النمرة ديال التليفون، ما يبقاش الخاطر ديالك، واخا راك الصديق ديالي، كاينين الناس ولاد الحرام نتصرف النمرة ديالك يهزها لك، يبقى يكون شي عنصر ضدي. ما نتفاهمش انا وياه ولا حاسدني. انا ما عنده ما يحسدني، انا عندي غير انا الحمد لله، انا ما عنده ما يحسد فيا، ما عنده ما يحسد فيا غير وسميه. انا كندير الاحتياط، كندير الاحتياط. واحد كتب لي قال لك اودي عاودنا على امقاله حضرتها، هجموا على ال première ligne واحد الهجوم عنيف، وحضرتها وتكرفست فيها. كنا في ال troisième ligne، كنا قابضين سماره، كانت هاد ال première ligne قابضة سماره ومفرقه les bataillons ديالها. وراك سقسيتني عن البارا حضرت لها في الدويك مع 4 ديال العشية في les avions اللي ضربوا هذيك l'ambulance، راه دوزت واحد الفيديو. والمهم خدمنا وتكرفسنا. المهم غادي ندوز لكم الضباط ديال المنطقة الجنوبية، ديال المنطقة الجنوبية، الناس اللي جابوا الحرية، جابوها سيدي إفني وطنطان وهذوك المناطق الشرقية ديال طاطا وديال فم الحسن وديال اقا وحامين الغزلان والزاق والبيرات وطنطان، كاع المهم قليميم وهذاك الشيء. ايوا هادو هما ولاد المنطقة غادي ندوزهم لكم. عندك يا سيدي يداود التالك كان عاد commandant، زيد عليهم سيدي، كيقولوا له بلاتي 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 بابا خريبيش المهدي بويا، با الحسن بن زروق. هذا بن زروق كان commandant، هذا ولد العرايش بن زروق. فتحي الشريف، هذا فتحي الشريف هو اللي كان في الجديريه. المهم هادو هما الضباط ديال المنطقة الجنوبية. كان سيدي الله اعلم بعلم الله علي رقيب، وكان سيدي احمد مولاي، وكان احمد باي، وباي خرشي، والمهدي بويا، وبن زروق، وفتحي الشريف. هادو جوج، هادو ولاد الداخل، الاخرين غير les anciens ديال سيدي ديال المنطقة الجنوبية، فيها احمد مولاي وفيها الحسن وفيها يدا والتالك و et cetera كاع الضباط. وكاين هادوك الضباط ديالنا ولاد الداخل. المهم هادو هما اللي جابو خرجوا سبنيول، خرجوها سيدي من سيدي افني، وخرجوها من طنطان، وخرجوها سيدي من قليميم، وخرجوها سيدي من اسا. ما واه كاين الناس اللي ديال طرفايه وديال اخفنير وخنيفيس وهذوك البلايص بوحدهم اللي كانت حاكمهم سبنيول، وديال فرنسا النمجي طاطا والزاق وفم الحسن واقا وحميد الغزلان. المهم بزاف بزاف والتويزكي كاع هذوك البلايص من تما. المهم ما عنيناش، الانسان خصو يحترم شوية، ما تبقاش تطيح المتقاعد الهضرة تقول له انت خدمت مع هذا ولا، الانسان يبقى يديها في راسو شوية، قول غير واحد الكلمة زينة. الحمد لله اللي كاين الموت وكاين المرض وكاين الحبس، هادو بعدا ثلاثة ديال الحوايج. وغادي نلوح واحد الهضرة، راهم كاين الناس الله يستر اللي كيفرقوا ما بين اللحم والعظم، كيدخلوا بشي حوايج بعاد عليهم، تعرف العاقبة ديالهم كي غادي تولي ان شاء الله الرحمن الرحيم. تعرف كاع اللي كان مجرم ولا كان يجريسي ولا كان قتال ولا كيبغي يبان اي بلاصة يكون فيها ولا يحقر على الناس، كثر هذاك اللي كيحقر على عباد الله، يكون في شي ادارة ولا يكون يبغي يبان في الصحة ديالو، في الثاني الله يستر يبقى يتمشى في الكروسه ولا يقتلوه يلوحوه في شي قنطرة. انا نعرف كاع هذاك الانسان اللي كيبغي يبان في التالي كياكلها. حنا راه خدمنا ال service وتكرفسنا، وهذيك هي المهنة ديالنا، حنا بغيناها. لو كان بغينا حنا نقعدو في ديورنا حتى حنا ما نمشيوش، ولكن حنا مشينا volontaire. حنا الدولة ما داتناش des appelés بحال هادو، حنا مشينا volontaire وخدمنا البلاد وجبنا العز وتكرفسنا وخدمنا مع ايت وسا. هاد الضباط اللي قلت لكم عليهم، هاد الضباط اللي قلت لكم عليهم هما اللي كاينوا يبريو لنا الطريق ويوريو لنا الطريق، وفيها شلا حوايج. والله يهدي بنادم ما يبقاش بنادم غير يخلوض وغير يخربق. قال لك الله يستر اللي فرق ما بين هذا وهذا بحال فرق اللحم عن العظم، وهو الله يفرق له اللحم عن العظم ان شاء الله. يعني اللي كيخربق ويرون ويدير التحرض ويحرش، ها انت يدير التحرض ويحرش. ويخربق في الثاني غادي تدور عليه الوقت. شوف حنا خدمنا البلاد الحمد لله ورحنا مخيرين، ها هو وجهنا احمر، ها هما شو الرجال فين كانوا، ها هو العابدين الله يرحمه، ها هو ها العابدين الله يرحمه. كتشوف به راه حنا خارجين 40 كيلومتر، حنا اللي كنسيروا l'armée، حنا السلكيه ولا سلكيه المخابرات راه معنا، l'Algérie كلشي كيكون معنا. عندكم تبقاو تمشيو غالطين، تبقى تقول غير هذاك غير عسكري عسكري. ها العسكر فين كان؟ ها انت شوف مع راسك، كبس مع راسك، شفت الرجال فين كانوا؟ ها هو ال capitaine علاد تما، ال capitaine بونسيف، وكان الكولونيل العابدي ها هو راه كيسوق، وال capitaine علاد راه علي من ديالو، وال capitaine بونسيف راه في الوسط، وهذوك les éléments اللي خدامين معانا في ال transmission، ها هما الدراري ديال ولا ال transmission تما ديالنا ديال ال troisième. ها انت شوف مع راسك، ها شوف مع راسك. وغادي نوريك الحسن الثاني نهار اللي جا عندنا، ها هو نوريه لك. ها شفتو كي داير؟ ها هو البناني تما، ها هو المديوري، ها هي لاجد، ها الاستعلاميات تما، كاع المخابرات راها تما. وكاين سيدي كيقولوا الناس ديالنا الضباط ديالنا، واش هادي ديال 1985 تما الملك من مشى خرجوا لنا هذوك les médailles، هذوك les médailles، هذيك l'acier اللي دخلوا بها البراكنه للجزائر وضربوا معاهم في ال terrain. ايوا هادشي اللي كاين. ولا نوصيكم الانسان يبعد من التخربيق، ديرها زينة ولا خليك ما كيقول المشاكل، هذاك راه غير التخربيق هذاك. ما تبقاوش الانسان يحقر الناس. انا راه ما نبغيش اللي يحقر عباد الله ولا يبغي يبان على انا كاع بحال هذوك اللي يبغيو يبانوا ويبغيو يتفورموا على الناس، كاع ما نتسوق لهمش. انا عندي النيف وراجل capable، انا capable، انا نخليها لكم ذكرى، هذا غير تاريخ، ما عندك ما تعطيني. انا ما مدعم بالفلوس، ما يعطيني حد فلوس. واللي غادي نعطي واحد الوصية للشعب المغربي، الناس اللي راهم في الخارج ولا راهم هنا، راه من يجي العيد الكبير faire attention، faire attention. كاين اللي كيعطي 6 ملايين 7 ولا 5 لشي واحد، لشي فقيه هنا ولا، ويقول له هاك فرقهم على الناس اللي كتعرفهم الدراويش. الدرويش تعرف ليش يكون هو اللي ما كيمدش يدو، اللي كيمد يدو ماشي درويش، هذاك عنده تجارة. كيما قال واحد ال commissaire راه كان في la PJ، الا راكم كتصنتولو ما نجبد سميتو، هذاك ماشي طلاب، هذاك دايرها تجارة. كاين الناس اللي ما عندهمش كيكونوا مريحين في ديورهم، ما يرضاش يقول لك اعطيني، الا جا العيد كيسد بابو ويسكت. نتوما كتعطيو الفلوس، تعطي للامام وتعطي للفقيه وتقول له هاك روح صدق الحواله، لمن غادي يسدهم؟ غير صحابو، يعطيهم صحابو ويديه هو حولي ويقول لك انا صافي راني فرقت. كنعرف انا هذوك صحاب الحي ديال la Belgique كيجيو هنا ويعطيو الفلوس، هاك انت هاك انت وروح فرق. راه كاين هنا عناصر اللي كتخربق حتى العيد ديالو يديه منك. بغيت تعطي شي حاجة عطيها لراسك. بحال دروك انا بغيت نعطي واحد الحاجة هكا نعطيها لراسي، يا سيدي نمشي ندق عليه في الدار هاك، ماشي نعطي لفلان وفلان نقول له هاك فرق، وراه يحشيها لك يشمتك اصاحبي، ينصب عليك، يعيد من ظهرك ويضحك عليك، ولا يعطي لشي صاحبو باش غدا يبان معاه. ايوا خليتكم على خير، وراني هنا، واللي بغاني راني هنا، وغادي نحيي القوات المسلحة الملكية والامن الوطني والدرك الملكي والقوات المساعدة. وراه كتب لي واحد ديال 31، وراني ما ننساش القوات المساعدة حتى هي تكرفصت وخدمت، والامن الوطني وال DST ولا زياد كلشي خدموا. راه كاين اللي كاع ما خدمش يقول لك انا راني خدمت. اشنو خدمت؟ انا لو كان جيت عندي تما الصحراء والله حتى نزيدك من قدام، شفت هذيك الفهمه اللي فيك والله حتى نزيدك، اقسم بالله العلي العظيم. انا وال transmission نعطيك commandement نقول لك زيد لقدام وزيد وتاكل الشحت. والله يعاونكم، وتحياتي لكم، والله يعاونكم.